أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العظيم. الفاتحة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل مئة هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إرم. مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لي عينيك إن قلت اكفوا فهمتا وما لي قلبك إن قلت استفق يهيمي. مولاي لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم. مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجامها تجمي. مولاي لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. مولاي لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق وشد من
من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شممي. مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم. مولاي صل دائما أبدا على حبيبك للخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. مولاي صل دائما أبدا على حبيبك للخلق كلهم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله.
الله أكبر ولله الحمد. يا لطيف الصنع، يا لطيف الصنع، يا من كلما دهم الأمر جلا ما دهما. يا لطيف، يا لطيف الصنع، يا من كلما دهم الأمر جلا ما دهما. يا غياث المستغيثين، ويا ماضي الأمر إذا ما حكما. فرج الكرب الذي حل بنا، فرج الكرب الذي حل بنا. إنما الكرب علينا عظما. يا إلهي فاستجب لي دعوتي، يا إلهي فاستجب لي دعوتي. أنت ربي ورحيم الرحماء. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا. عافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. قول يا عظيم أنت العظيم. قد همنا هم عظيم وكل هم مناياه نبي باسمك يا عظيم. قول يا عظيم أنت العظيم. قد هم عظيم وكل هم همنا يا نبي باسمك. الله يا ربنا بالفاتحة وبالرجال رجال الصالحة تجعل أمورنا ناجحة. نحن قول وكل المسلمين قول يا عظيم أنت العظيم. قد همنا هم عظيم وكل هم همنا يا نبي باسمك يا عظيم. الله يا ربنا بالبقرة وبالرجال رجال العشرة تجعل أمورنا ميسرة. نحن وكل المسلمين قول يا عظيم أنت العظيم. قد همنا هم عظيم وكل هم يا نبي باسمك عظيم. الله يا ربنا بالمائدة وبالرجال رجال السائدة تجعل أمورنا رشدا. نحن
وكل المسلمين قول يا عظيم أنت العظيم قد هم عظيم وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله تبت إلى الله نهيت نفسي عما سوى الله. أستغفر الله العظيم من كل ذنب أثيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من خلق الخلق من ضعيف مهين. سبحان من خلق الخلق من ضعيف مهين فصاغه من قرار إلى قرار مكين. سبحان من خلق الخلق من ضعيف مهين وصاغه من قرار إلى قرار مكين. يحول شيئا فشيئا في الحجب دون العيون. يحول شيئا فشيئا في الحجب دون العيون حتى بدت حركات مخلوقة من سكون. يحول شيئا فشيئا في الحجب دون العيون
حتى بدت حركات مخلوقة من سكوني. الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 لا إله إلا الله. آتيناك بالفقر يا ذا الغنى وأنت الذي لم تزل محسنا. الله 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 لا إله إلا الله. وعودتنا كل فضل عسى يدوم الذي منك عودتنا. الله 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 لا إله إلا الله. إذا كنت في كل حال معي فعن حمل زادي أنا في غنى. الله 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 لا إله إلا الله. ويا ربي صل على المصطفى صلاة تكون شفاء لنا. الله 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 لا إله إلا الله. ويا ربي صل على المصطفى صلاة تكون أمانا لنا. الله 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 لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الحامدين حمد الذاكرين حمد المستغفرين بالأسحار. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك ومجدك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اجعلنا يا مولانا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه واردين شاربين وفي زمرته من الداخلين وعلى دينه ودعوته من الميتين وتحت لوائه من المحشورين. ولا تفرق بيننا وبينه يوم القيامة مولانا رب العالمين. اللهم إنا حضرنا ذكر جنابك وأنخنا مطايا فقرنا ببابك فلا تطردنا ولا تحرمنا من القرى. ما من عادات جودك وكرمك أن ترد الفقراء. هب اللهم مقصرنا لعاملنا ومسيئنا كرامة لمحسننا وهبنا كلنا لسعة جودك
يا واسع الجود والمغفرة، يا باسط اليدين بالعطية، اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا، واشف مرضانا وارحم موتانا، ولا تخيب فيك رجاءنا. يا مجيب الداعين وقابل التائبين، اقبلنا وثبتنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا بعد